الكتاب هذا هو الكتاب. صحيح. اسمعوا شوفوا هنايا كاش وحده وقيله تعاوني هنايا، تعاونيني معليش تعاونيني. هيا روحي، هيا هيا هيا. ماشي تبقى رقم واحد، لا وكان جبت واحد برك نشوفوا هذا ما كان يعطينا هكايا شوية يقولوا له كيفاش ها؟ السلام عليكم، واش راكم خاوتي؟ ان شاء الله لاباس. نشكر الجمعية الخيرية ونشكر الناس اللي عاونونا، وكثر خيركم بزاف بزاف ويرحم والديكم، وحاجه مليحة بزاف بزاف هذه اللي درناها ان شاء الله. ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يطول في عمركم. وميرسي عليك. يعطيك الصحة. هذه هي الطبعة 18 من الزواج الجماعي التي انطلقت قبل 18 سنة عملية الزواج الجماعي. شكلنا 10 اسر في هذه العملية. العملية كاملة تشكل فيها 241 أسرة، أي بمعدل 482 عروس وعروسة. إن شاء الله عز وجل ستكون الطبعة المقبلة أفضل من هذه الطبعة. نشكر جميع الحضور وجميع المسلمين. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.